مسلسل بيت الطين الجزء السادس ومتى يعرض؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الكثير جاي يسأل على مسلسل بيت الطين وهل راح يعرض بشهر رمضان؟ نعم، مسلسل بيت الطين راح يعرض ببداية شهر رمضان المبارك. أما اللي جاي يسألون هل كمل الجزء السادس لو بعد؟ الجزء السادس كمل بجميع حلقات، وراح يعرض المسلسل على قناة عراق الحدث الفضائية. اللي ما عنده القناة راح اخلي لكم التردد بالتعليق المثبت. اما الشخصيات الجديدة اللي ضافوها بالجزء السادس، اول اضافة بهذا الجزء هي عودة الشيخ عجاج وعائلته، وكذلك عودة بيت الغيوي والشخصيات الجديدة اللي انضافت. هسه خلوكم ويانا وخلوا نروح نشاهد كواليس مسلسل بيت الطين الجزء السادس. اليوم موقع القهوة وياي العمالقة، اسوي بق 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 بق. هلا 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 هلا. مو صورة، هاي فيديو يا حبايبي، لا تكفون وقفة. هذا وانت؟ هذا ابني، هذا ابني. او هذا. وانا لابس زلوبر عوذه عوذه، اي والله. بس طالعين حلوين والله، هديماتكم ما شاء الله. تدري ايش قد سالوني؟ والله العظيم من الاصدقاء والمتابعين يقولون يابا بلغ المخرج، واحنا عيب نستحي، ترى بزمن احمد حسن بكر ماكو بنطلون نص. لا، بال 69 موجود هذا الزي العراقي ماخوذ عن الزي الانجليزي. اي بس يقولوا ليش ولده بنطلون؟ انه انا راح اقول لك من 79. فقلت لهم يابا هو ترى هي جاي كلك على الشرطه كلك. حياكم الله يا بعد روح روحكم. خلينا نشوفكم يصورون القهوه. بق بق شويه نبوق دقيقه جيتك. شوف الهوسه حلواتنا ذن. ها لبسوا لبسوا لبسوا، هاي على مود الفيديو، على مود الفيديو نزعتهم. الله يحفظكم ان شاء الله ويخليكم خيمه على رؤوس الدسيم ان شاء الله. والله حافظين الامن والامان انتم. بق ارجع روحي بق.